أن هذا الحدث كما تعلمون قد حصل في يوم عاشوراء، وهذا اليوم يوم عظيم نجى الله فيه موسى وقومه وغرق فيه فرعون وقومه. والنبي صلى الله عليه وسلم قد قدم المدينة ورأى الناس يصومون يوما فقال: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ قالوا: هذا يوم عاشوراء، يوم أنجى الله فيه موسى وقومه وغرق فيه فرعون وقومه، فنحن نصومه شكرا لله. فقال موسى: نحن أولى وأحق بموسى منكم، فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم شكرا لله. يقول عليه الصلاة والسلام في صيام يوم عاشوراء: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. كان يقول: إن بقيت إلى قابل أصومن 9 أو 10. وقد ذكر ابن القيم رحمة الله تعالى عليه في مراتب صيام يوم عاشوراء على 3 مراتب. فالأول أن يصوم 3 أيام، أن يصوم يوما قبله ويوما بعده ويوم عاشوراء، وأن يصوم يوما قبله أو يوما بعده، وأن يفرد صيامه بيوم وحده.